الإبستيمولوجيا والسياسات العمومية والسؤال. الأستاذ البردوزي اشتغل مبكرا على السياسات العمومية، يعني الذين يعرفون كتابته في بداية السبعينات في أنفاس تحت اسم علي الحمراوي سيلحظون اشتغال مبكر قديم مع السياسات العمومية، شيء يعني ما لاحظناه أثناء اشتغالي إلى جانب السي زياد الفقيه رحمة الله عليه. نجاح الأستاذ البردوزي في ذلك يعود لعناصر ستكون موضوع المناقشة في هذا اللقاء، ولكن من بينها أولا قدرته على تملك المقاربات المتداولة. كان عندي واحد الحظ أنه أواسط التسعينيات كان اشتغل على واحد القراءات نقدية للمقاربات الموجودة، غودار كريتيك، وكانوا ديالو. أنا كنت دونت شي حاجة منهم وسولت الأستاذ بديعة واش كاين الخطوطة ديالو، وفيها دار قراءته الماركسية والأنماط الإنتاجية ديال ماكس ويبر والبنيوية والوظيفية والنسقية، مختلف الأنساق تقريبا، واحد مختلف مقاربات تقريبا واحد 7 أو 8 دار لها تطبيقات على الحالة المغربية. أذكر في 97 وبرز بوضوح أنه كما صرح آنذاك أنه ضد التلفيقية، ولكنه يؤمن بالانبثاق المنهجي، بمعنى أن هذه مقاربات حتى واحد المرة قال لي كحال النجار فاش يدخل لواحد المحل وهز النطرقة وهز المنشار وهز بزاف د الحوايج، هو كيشوف المشكل اللي أمامه وكيشوف المقترب اللي يصلح. واش خصو يحيد واحد المسمار بالتالي يجسم على الوقات، ولا غادي المسألة كتحتاج ما هو أكبر. بهذه البساطة شرحها لي يعني بوضوح، ولكن هذا كان مبني على واحد التملك من هذيك المقاربة، واحد لابروبرياسيون، وكان تملك كبير جدا. ولهذا كان يؤمن بالانبثاق المنهجي عوض التلفيق. كان يؤمن بالتفكير النقدي المستمر، كاينش نظام، وكان بالتالي كان عنده واحد الرفض للجمود. وفعلا تعقيدات ديال السياسات العمومية يصعب الإحاطة بها، يصعب باش كنقولو. هذا كان نقيض ديال الجمود. كان واحد المرة قال لي أنا فاش كان هو في السجن، قال لي انتبهت بأن خص واحد يقرا، قال لي وانا ندير القطن في ودني وجلست كنقرا، كان معتزل. خديت واحد لأن الجمود مشكل والإطلاقية مشكل، دائما يقدم الشخص الأحكام ديالو خاصة في القضايا اللي كتكون بنسبية. المهم هاد العناصر ما منعتش السي البردوزي يتبنى أرضية إبستيمولوجية في التعاطي مع السياسات العمومية، أو أنه يكون من دعاة اللامنهج أو الفوضى المنهجية. لا، اتجه إلى بناء أرضية، وهذه الأرضية يمكن تركيزها في مقتربين بشكل أساسي، هما كان كيعتبرون الأرضية ديالو كيفاش كيشوفوا الأمور، يعني كيبدا بهم، كانوا كيساعدوه يدير هذاك الانبثاق المنهجي، كيساعدوه يتحرر من الإطلاقية ويتحرر من الجمود ويبقى عنده تفكير نقدي. المقترب الأول وصرح به بوضوح في الكتاب ديالو حول التعليم هو الأنساق المرنة، نظرية الأنساق المرنة ديال بيتر تشيكلاند وبراين ويلسون. هذا مقترب ظهر في السبعينات في
في بريطانيا في حل مشكلات معقدة التي لا يتوافق الفاعلون والمعنيون بها على توصيفها. كل واحد المشكل متفقوش الناس على التوصيف. السياسة العمومية، مشكلة الصحة، مشكلة التعليم، أي مشكل. وتبنى هذا المقترح واللي مازال مطروح هو من أحد يعني السوفت سيستم ميثودولوجي لآخر صياغه منذ حوالي 10 سنوات أو أكثر، حيث الآن يعتبر من أفضل المقتربات في هذا المجال. للأسف الشديد يمكن كيتقرر شي شوية في بعض كليات علوم التربية، ولكن ما يعني لم أعثر يعني باستثناء السيد البرتوزي اللي اشتغل عليه وطبقوه في القضية التعليمية، ومن بعد طبقوه في القضايا الأخرى سوفت سيستم ميثودولوجي. ولماذا تبناه؟ لأنه هو أدق أو أقوى المناهج حاليا لمعالجة تعقيدات النشاط الإنساني وما يرتبط به من الهيومن أكتيفيتي كما. المهم عندنا أن السيد برتوزي من قلائل من اشتغلوا على السياسات العمومية من زاوية معرفية إبستيمولوجية صارمة، وكان ضد الجمود ولكن كان مع الصرامة، ولكن الفكرة الجوهرية هو هذا النظري. طبقها في القضية ديال التعليم، طبقها كما قلت في مجالات أخرى كثيرة وفي كتابات، والجوهري فيها باعتقادي أنها بشكل أو بآخر حلت واحد الإشكالية عند الأستاذ برتوزي، لأنه لم يكن يخفي ذلك، أنه كان منفتح على أولا الفكر الماركسي الجديد بإشكاليته المرتبطة بالبحث التناقض الموجود في البنيات وفي الأنساق، والإعجاب ديالو ماكس فيبر أنه يسعى إلى النمذجة بناء الأنماط المثالية. وهذه النظرية هذه أحد المراحل الأساسية فيها هو بناء النماذج النظرية الذهنية التي تساعد على فهم أبعاد المشكلة الحالية أو المشكلة القادمة، والإشكالية المرتبطة بالبنيوية، خاصة البنيوية التكوينية، لأن هذه النظرية لا بد من البحث في الأنساق ذات المؤثرات في مشكلة ما. مثلا كتلقى القطاع التعليمي في عطل، الأمر عنده علاقة بالنسق السياسي، عنده علاقة بالنسق الاقتصادي، عنده علاقة بالنسق الاجتماعي، عنده علاقة بالنسق الثقافي، عنده علاقة بالنسق الديني. لا الأنساق ذات العلاقة بهذا، وفعلا كان وهذا الأمر جد مهم. يعني كيفاش تستطيع دير واحد الانبثاق، هو كان كيستعمل هذا المصطلح الانبثاق ديال مقاربة تنبثق من تركيب في واحد الاندماج وفي واحد التفاعل بين هذيك المقتربات. فكان عنده واحد الشغل ديالو على السياسات العمومية، هذا الإيمان الشديد بهذه النظرية بتطورها، لأن كما ظهرت في السبعينات بريطانيا ماشي هي كما في نهاية التسعينيات وبداية الألفية، خاصة مع البروز ديال التحليل السيبرنيتيكي، وهو كان فاعل معه واعتبره كيساعد في التطورات النظرية. المهم إخوان نناقشوا الإبستيمولوجيا والسياسات العمومية. هذا واحد النموذج نادر في المغرب اللي هو السيد برتوزي، اللي اشتغل على السياسة العمومية ونظرا للاشتغال ديالو عليها استطاع يعني يطور واحد العملية مغلبة المقتربات الإبستيمولوجية عالمية. هادشي نادر كما قلت.
وبهذيك المراحل الصعبة، لأنه في نظري من هذا النوع خاصة هي كانت تعتمد مفهوم ريتش بيكتشر، تدير واحد السياسة خصك تبني توصيف وتشخيص اللي ينتج لك في نهاية المطاف واحد الصورة غنية بما هو قائم، ولكن ليس فقط في بعده الوصفي ولكن أيضا في الأبعاد ديالو التفسيرية. وهنا القوة ديال هذا المحترف الغريب أنه الكتابات ديالو مرة واحدة جبدها هو في هذاك التقديم ديال الكتاب حول التعليم اللي كان في سنة 2000، قالها في المقدمة عرضا، كان في نقاشات معه، كان ما نقولش عنده هوس بها ولكن كانت عنده مطروحة بها. القضية الثانية اللي برزات أيضا بالنسبة إليه هو الإبستيمولوجيا التكوينية، وما كاينش تناقض بينهما، لأنه في نظرية الأنساق المرنة كاين واحد المرحلة ديال التمييز بين العالم الحقيقي الريال وورلد وما بين النظام الذهني الأنساق ديال التفكير سيستم ثينكينغ. الإبستيمولوجيا التكوينية ساعدته كثيرا في هذا الشق الثاني، وهذا الأمر برز بوضوح في نقد السياسات العمومية، لأنه بالنسبة إليه الأطروحة ديالو على المقتربات الأنجلو ساكسونية حول المغرب وغيرها، كيف تتطور البنيات، كيف تندثر البنيات وتتحلل، كيف تظهر بنيات، وكيفية بناء تصورات ذهنية حول هذه البنيات بطريقة معرفية. هذا الدور ديال بياجي، وهذا الشيء هو كان مبكر لأنه في أواسط الثمانينيات ترجم الكتاب ديال جون بياجي، ولكن ماشي فقط الكتاب اللي ترجمو، كنرجعو القراءات ديالو والتفاعل ديالو مع الكتب الأولى ديال جون بياجي ديال الثلاثينيات بحال بيولوجي كونيسونس كانت. وهذا الشيء الغريب دمجو مع أنساق المرنة وطوروا كمرجعية قلما كان يصرح بها الاشتغال ديالو على السياسات العمومية. ولهذا كنا كنلاحظوا في نفس الوقت اللي كيناهض العدمية في تقييم السياسات العمومية وغرس عناصر التقدم والعناصر الإيجابية، كان يرفض إعطاء واحد انطباع بالرضا على السياسة العمومية، كان ينتقد ولكن دون أن يسقط في العدمية. علاش؟ لأن الأرضية الإبستيمولوجية التي كان ينطلق منها كانت أرضية قوية وغنية. وشكرا.